من اليوم ما تسلقي ما تفوري، حكي شي فلور في الحكاكه وحضري اسهل واسرع وصفه، وحتى وليداتك لما كانوش كياكلوا غادي يعجبهم بهذه الطريقة. كنحتاج شي فلور اللي كنرقدوه في الماء والخل 5 دقائق، كنشلو من داك الماء وكنخليه يقطر الكمية حسب الرغبة. كنجيب الحكاكه رقيقه وكنحكو بهذا الشكل حتى كيولي رقيق بهذا الشكل، كيف ما يمكن لكم ديروه في ال hachoir اسهل. وبالنسبة للناس اللي ما عندهمش ال hachoir يمكن لهم يديروا الحكاكه. كنحيد هكا غير داك السيقان ديالو وكنطحنو مزيان حتى كيتطحن بهذا الشكل في ال hachoir. كنعبرو بالكيسان، كنستعمل 3 ديال الكيسان اللي عمرتهم مزيان، 2 ديال الكؤوس ديال ال chapelure، كاس ديال الموتزاريلا، المعدنوس مقطع، الملح ما ديروش بزاف، والفلفل الاسود. الملحة ما تكثروش لان ال chapelure كتكون مالحة وحتى الموتزاريلا كتكون مالحة. كنخلط المكونات، عاد كنضيف بيضة واحدة وكنخلط، راه كيتجمع دغيا كما كتشوفوا معايا. فواحد الطاوه كندير فيها ورق الطبخ وكندهنها بالزيت وكنحرب لهم، ديروهم كويرات اولا حرابل بهذا الشكل، كيف ما يمكن لكم ديروهم في ال air fryer اولا تقليوهم في الزيت. كندهنهم انا بالزيت، غندخلهم الفران يطيبوا على نار مهيله من التحت. خدمت الفرفاره حتى طابوا اولا نشفوا، عاد حمرتهم وخرجتهم، كيجيو مقرمشين ولذاذ بزاف. جربوهم، خليو لي ارائكم.